une société anonyme créée le 1er mars 2015, le capital ديالها فيه 3000 actions وكل action la valeur ديالها 200 درهم وكلهم numéraires. D'accord? ديما ردوا البال بين numéraire و nature pour ne pas se tromper في les calculs. Le deuxième appel ديالها كان في le 1er avril 2015. Donc le premier appel ما كان فيه حتى شي مشكل. Deuxième appel درنا appel ديال 25%, ça veut dire انه 25% من les apports. وحطينا لا دات ليميت ديالها هي لو 15. في هذيك لا دات مسيو كامل ما خلصناش، دونك حتى لهنايا بحال قبيله. مي باش غتسالي ما غتساليش بانه غيجي يخلص، مي غتسالي بلا ديفايونس. هنا il déclare sa défaillance le 10/6, il déclare sa défaillance après plusieurs relances. déclare la défaillance، دونك غنبيعوا لي زاكسيون ديالو. كل اكسيون تباعت ب 180 درهم. on a payé à la banque des commissions de 2000 dirhams hors taxe. d'accord؟ هاد لي كوميسيون كتخلصهم الشركه في الاول ومن بعد كيتعاودوا يتحسبوا عليه. و le 15/6 غادي نسولديو le compte ديالو après déduction des intérêts. On va voir comment calculer les intérêts ou la récupération des frais de gestion. Donc, on enchaîne tout de suite. Calcul du deuxième appel. Deuxième appel, c'est 3000 actions fois 200 fois 25%. Ça nous fait 150 000. Donc, 34,62 est le deuxième appel. Actionnaire, capital souscrit, appelé, non versé, 150 000. 11,19. Actionnaire, capital souscrit, non appelé, 150 000. Très bien. Le jour de libération, la somme كاملة. Je vais débiter la banque 50 41. Créditaire 34 62. Actionnaire capital souscrit appelé non versé. ولكن بشحال؟ أنا كنت كنتسنى 150 000 ولكن غتكون ناقصة بواحد السيد اللي عنده 1000 أكسيون. كل أكسيون لا فالور ديالها هي 200. حنا كنا باغيين منها 25%. هذه هي لاباغ اللي ما غاديش يجيب لينا هذاك لاسوسي. يعني غتوصلنا غير 100 000 وغادي نانوليو نكريديتيو 3462 غير ب 100 000. دابا حتى لهنايا غادي يجيك بانه بحالها بحال لو كا ديال لاسوسي غوتارداتير، ولكن لا سويت هي اللي كاين فيها اون ديفيرونس. في لو 10/6 قبيله كان جا خلص في لو كا ديال لاسوسي غوتارداتير. دابا ما جاش خلص، قال لك انا جو سوي ديفايون. الوغ ملي كيديكلاري ليا لا ديفايونس هنا تنستعملوا لو كونط 34 68 اوتر كونط داسوسي ديبيتور. كاين اللي كيزيد حداه واحد وتيسميه ديريكتومون اسوسيي ديفايون اللي بغيتو على حساب لو بروف اللي كتقراو عنده شنو هي لا ميثود ديالو. داكوغ. دونك هنايا شحال كنا كنتسالوه 50 000. هاد 50 000 ديكلارات اون ديفايونس. فين كانت باقا محطوطه هاد 50 000؟ كانت محطوطه في 34 62. اكسيونير كابيتال سوسكري ابلي نون فيرسي. دونك دابا لا سوسيتي عندها اون كريونس envers l'associé. La société d'abord عندها une créance envers l'associé اللي هو défaillant. déclara la défaillance ديالو. هذه كانت في لو 10/6. في نفس لو جور تباعوا لي زاكسيون ديالو. داكوغ. دونك l'opération, la vente des actions. La vente des actions, on va débiter la banque. Service bancaire, on va payer les commissions. Et état TVA récupérable sur charge. Pour les commissions, 2000. TVA 10%, il y a 200. Au le prix de vente ou la vente, le montant de la vente, le compte de dette. نفسو ديال هذاك لاسوسي. autre compte d'associé. هاد المره créditeur, ça veut dire هو كيتسالني.
بعت ليه 1000 اكسيون ب 180 درهم. صافي دير 180000. ولكن واش في لو كونت بونكير ديالي غتدخل ليا 180000؟ لا، غتحيد ليا لا بونك ديك 2200، يعني غتدخل ليا لا بونك ديالي غير 177800. دونك شكون اللي سيبورطا دابا هاد لي زانتيغي، هاد لي كوميسيون و تي في ديالهم؟ لا سوسيتي، ولكن بيان سور غادي نحسبوهم عليه في ليكريتور اللي جايه اللي غنزيدو فيها لي زانتيغي، اون فا ريكوبيري لي فري. داكوغ، دونك دابا درنا بروميير ايكريتور هي لا كونستاتاسيون دو لا ديفايونس، دوزيام ايكريتور هي لا فونت دي زاكسيون. داكوغ، دابا غادي نديرو troisième écriture اللي هي الامبوتاسيون دي فري اي دي زانتيغي، و الكاتريام écriture اللي هي لو سولد دو كونت. غادي نخلي هادو، جو في افاسي هادو هنايا. داكوغ، alors au niveau de l'imputation des frais et des intérêts، تنعاودو غادي هاد لي فخي ولي زانتيغي غيتشارجاو عليه في لو كونت، صافي دير غين كريونس، يعني 34 68. دونك الا ديتو البال انا كنلعب في جوج ديال لي كونت، الا انا كنتسال صافي دير انا لا سوسيتي كندير 34 68، الا لا سوسيتي كيتسالني كندير 44 68. اوتر كونت داسوسيي ديبيتور. الوغ هادي نهار لو سولد دو كونت لو 15 6 غادي يكونوا جوج الحوايج، غيكونوا transfert de charge وغادي يكون intérêt et produit assimilé. transfert de charge ديجا عارفينو هو هاد 2200 اللي خلصتهم انا في بلاصتو، دابا غادي نحسبهم عليه. ولي زانتيغي غادي نحسبوهم بلا فورمول ديال I ايغال valeur nominale fois le taux fois M sur 360. غادي نحسب شحال كاين من النهار اللي كان خصو يخلص اللي هو لو 15 4 حتى النهار اللي تباعوا فيه لي زاكسيون اللي هو لو 10 6. دونك عندنا شهر 4 فيه 30 وديجا دازت منه ديجا دازت منه 10 باقي 15 بقات 15. شهر 5 31. شهر 6 نهار تباعوا لي زاكسيون تباعوا نهار 10، يعني هنا في الطوطال عندنا 56. يعني لانتيغي غادي يكون هو 100,000 اللي كنت 50,000 اللي كنت كنتسالو فوا 10% فوا قلنا 56 مقسومه على 360، وغنحطها ديريكتومون في بلاصتها. هي 777.77 بوغ سامبليفي غندير 778. داكوغ، يعني الطوطال شحال؟ 778 زائد 2200 هي 2978. فوالا. دونك هنايا انا شنو كنتسالو دابا؟ كنتسالو 50,000 زائد 2978 وهو كيتسالني 180,000. دابا غادي نديرو لوبيراسيون ديال لو سولد دو كونت. داكوغ، لوبيراسيون ديال لو سولد دو كونت باش نسولدي ان كونت خاصني نرجع فيه زيرو. دونك ان كونت كاين في الديبي باش نرجع فيه زيرو خصو يولي في الكريدي، وان كونت في الكريدي بغيتو نرجعو زيرو غنديبيتي. دونك اشنو غادي ندير هنايا؟ غادي نديبيتي 34 غادي نديبيتي 44 68 اوتر كونت d'associé créditeur. شحال كان فيه؟ كان فيه 180,000. و 34 68 اللي كانت في الديبي فلوسي انايا اوتر كونت داسوسيي ديبيتور
شحال كانت عندي؟ كانت عندي 50000 زائد 2978 يعني 52978 داكوغ. و لا ديفيرونس اللي بقات حيتاش بيان سور قلنا داكشي اللي كيتسالني هو كبر من داكشي اللي كنتسالو انايا، غادي ياخدها باغ فيغمون بونكير، غادي نكريديتيو لا بونك باش بلو سولد. شنو هو لو سولد؟ هو 180000 فلوس باش تباعو لي زاكسيون ناقص 52978 اللي كنتسالو انايا. سا نو في ان ريزولتا دو 127022. دونك فوالا درنا 4 ديال لي زيكريتور. ليكريتور الاولانيه درنا فيها لا كونستاتاسيون دو لا ديفايونس، ليكريتور الثانيه لا فونت دي زاكسيون، ليكريتور الثالثه امبوتاسيون دي فري اي دي زانتيري، زدنا عليه لي فري و لي زانتيري. و ليكريتور الاخرانيه فيها لو سولد دو كونت اللي كنديروا لا كومبونساسيون بين لا ديت و لا كريونس اللي كانت عندنا، ولا ديفيرونس كنلقاو باننا حنا خصنا نعطيو لداك لاسوسي، و بيان ايفيدامون تنعطيو لو سولد باغ فيغمون بانكير. Et donc voilà le tout pour l'associé défaillant. On se retrouve, Inch'Allah, dans la prochaine vidéo.